شو رأيك باللي سمعته؟ ما بعرف، ماني قادرة استوعب اللي عم بيصير. بعدك بتحبيه لمازن؟ من جوا بضل في غصة. أصعب شيء بالحياة إنك تقعدي تنطري الموت. المهم هلأ خيي إنك عرفت غلطك وندمت. مش صار لازم جو يعرف إنه عنده بنت؟ هيدا القدر. أسماء من الماضي، يومياً 10:30 المساء خلال شهر رمضان المبارك على LBCI.